حلاوتي. العريس يعني ده اسمع سقفك كبير قوي ده. مبروك اخويا وصاحبي الدقاق. الله يبارك فيك دلوقتي. المهم تسلم اخويا. ده يعني الانفاس الحلوه. ايه يا عم اللي هي في الاكل يعني ما تفهميش غلط يا عيشه وانت عارفه كل حاجه. ده يعني الايام الحلوه. ده يعني الحب كله. والحب كله حبيته فيك. الحب كله ايوه وزماني كله. في اليوم الطاهر ده لازم نسمع اخويا الدقاق بيغني. لا لا جازين. والله يا جدع. لا خش يا دقاق ما تتكسبش ده فرحه. عشان بس البنت ما تتضايقش. لا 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 ما تتكسبها تتضايق. قول انت بس على طول. كتاب حياتي يا عيني. شفت ازاي وايه؟ النهارده فرحك يا جدع. قولي له والنبي. يا عم انا بعمل ايه؟ انت سارع ده. يلا بقى مش. اعمل لك ايه؟ شغلتني. اعمل لك ايه؟ حيرتني. الله يسامحك يا عيشة. الله يسامحك.